Donc, pour les exposer, qu'est-ce que vous avez compris? Je me fais sauter. Qu'est-ce que vous avez compris? Explication. Exposé. Qu'est-ce que ça veut dire un exposé? Non? Qu'est-ce qu'il explique? Un exposé, d'accord, c'est une explication, d'accord, d'un sujet. qui يكون عندنا واحد لو سوجي واحد الموضوع. هذاك الموضوع شنو كنخدموا فيه؟ Qu'est-ce qu'on prend pour cet exposé? شنو كنخدموا فيه؟ كيكونوا عندنا 3 parties essentielles. 3 ديال les parties مهمين. شكون هما هاد les 3 parties essentielles? La grande partie c'est اش كتسمى l'introduction. Donc هذيك l'introduction شنو كناخذوا فيه l'introduction؟ كناخذوا فيه la définition, d'accord, ديال هذاك لو سوجي. لهذاك الغوشيرش عندنا. Deuxièmement, اش كيكون عندنا؟ La deuxième partie pour l'exposer, اش كتسمى؟ لا؟ العرض. Qu'est-ce que ça veut dire العرض؟ اش كنقولوا فيه؟ Vous avez déjà fait les exposés pour le module ديال l'organisation des entreprises, les ressources humaines. C'est le développement. العرض هو اش كيتسمى le développement. Donc هذاك le développement هو اللي كناخذوا فيه toutes les explications concernant le sujet. Le développement هو اللي كياخذ لنا تقريبا واحد 80% حتى ل 70% ديال هذاك لو سوجي. Et dernièrement, troisièmement, اش كناخذوا سي لو كونكلوزيون. دونك الكونكلوزيون اش كنشوفوا في الكونكلوزيون؟ كتكون عندنا واحد ليدي جينيرال ديالنا سوا سا ديبون دونك دابري لو سوجي ولا كتكون عندنا واحد لو بوين دو في بيرسونيل ديال هذاك لا بيرسون qui fait هذاك الريشيرش. Par exemple, donc on a pour notre exposé, شحال عندنا حنايا من هنايا؟ Combien d'exposés? On a 5. Donc si 5 plus que 5 fois 2, ça fait 10. Premièrement, on a le bilan. Qu'est-ce qu'on dit pour l'explication? اللي قلنا حنايا l'exposé. غادي ناخذوا فيه la première partie c'est la définition, la deuxième partie c'est le développement et la troisième partie c'est le conclusion. Par exemple, غنديروا حنايا عندنا هنا exemple pour le bilan. إلا بغينا نخدموا مثلا exemple ديال البيلون، qu'est-ce qu'on اش غنقولوا فيه؟ أول حاجة قلنا premièrement غنهضروا على اش؟ l'introduction أو لا la définition اللي تنقولوا حنا حتى واحد التقديم، يعني في هذه الحالة غادي ناخذوا هنا التعريف ديال شكون هو ديال لو bilan. Qu'est-ce que ça veut dire le bilan? شنو هو التعريف ديال البيلون؟ شنو قلنا على لو bilan؟ هذه seulement سي ريفيزيون. شنو قلنا على البيلون؟ محمد bilan. Qu'est-ce qu'on dit pour le bilan? Khadija. Le bilan c'est oui. Le jour qui a déjà partagé ça. Qu'est-ce qu'on dit alors? Smettons le bilan. Le bilan c'est un tableau qui résume la situation patrimoniale de l'entreprise. Donc voilà la définition, c'est le bilan montre, شنو كيمونtre؟ montre شنو هي montre؟ يعني كيبين لينا ماذا؟ la situation. شنو هي la situation؟ الحالة ديالنا. Donc la situation ولكن إلى حالة patrimoniale. ملي تنهضروا على الباتريمونيال سيتادير تنهضروا على الممتلكات ديال المقاولة. أي حاجة عندها علاقة بالممتلكات ديال المقاولة كيحددها لينا لو bilan. دونك كي مونطر لا سيتوياسيون patrimoniale. هذه الكلمة مهمة patrimonial. دونك لا سيتوياسيون patrimoniale. دونك في هذه الحالة كنهضروا على كومون patrimonial ملكية. ممتلكات. دونك جاية من لو patrimoine. لو patrimonial ديالهاش ديال لو de l'entreprise. هذا هو le bilan. Voilà la définition. Pour le développement, l'art. On commence avec
باش كنبداو لا فورم مثلا دابخي موا مثلا انا غادي نقدر نقول شنو هو لا فورم كيسكو سا دير لا فورم غنجي نقدر ندير هنا كرون طا لو بيلون دونك فوالا لو ديفلوبمون ديال لو بيلون باش غادي نبدا هنايا غادي نبدا مثلا لو بيتي ان ولا بيتي ا غادي ندير لا فورم شنو هي لا فورم ها شنو هي لا فورم الشكل ديالو شكون كيف داير هذا البيلون دونك فوالا غنجيو هنا نهضروا على لا فورم ديالهاش ديال البيلون غنجيو نعطيو مثلا عندي اكزومبل فوالا سا سي لا فورم هذا هو الشكل ديالو ولكن باش كيكون عامر لو كونتوني اون هنا لاكتيف وانت هنا لو باسيف هاد لي دو اش كيكون عندنا في لو كونتوني ديال لاكتيف يلاه فيت انا دابا غير كنريفيزي اش كيكون عندنا في لاكتيف شنو هما لي كلاس اللي كيكونوا عندنا في لاكتيف شنو هما لي كلاس اللي كيكونوا عندنا في لاكتيف كلاس 2 كلاس 3 كلاس 5 لي كلاس اللي كيكونوا عندنا في الباسي كلاس 1 كلاس 4 كلاس 5 et après كناخذوا لي توتال à condition total actif خاصو يساوي لينا total passif الا ما لقيناش total actif كتساوي total passif في هذه الحاله غادي يبقى عندنا اشنا هو حنايا شنو راه عندنا شي خطا في الكالكول داكوغ ضروري فاش غادي نحطو حنايا هذوك لي دوني ضروري كنلقاو total actif كيساوي لينا total passif دوزيامون شنو عندنا حنايا من غير هذا شنو نجي نقدروا ناخذوا مثلا حاجه اخرى شنو هي الحاجه الاخرى اللي غناخذوا مثلا انا كنعطيكم اكزومبل داكوغ ولكن بور فو قلنا لا فورم ها هو الشكل ديالو درنا ملي كنقول دابا انا البيلون صافي شكل انا ما عرفتش شنو هو واحد الطابلو هذاك الطابلو كيكونوا فيه غير جوج ديال لي كولون داكوغ هذوك اللي حنا اون جينيرال دو كولون ونقدر هادو نسيباريهم مثلا انا منين غادي نجي ناخذ اكزومبل ديالها انا خديت هنا الشكل ديالو غنجي هنا غندير اكزومبل ديال اش ديال ان بيلون بحال اش غنجي ندير بحال هكذا دونك عندي هنا لاكتيف وعندي هنا الباسيف غادي نجي كلاس جوج دونك كلاس 2 كتسمى ايموبيليزاسيون شنو هي لي مثلا بحال اش هاد ليموبيليزاسيون غناخذ واحد المثال ديال اش تيران مثلا او لا لوكال لابارتمون عندنا هنا مثلا تيران هاد التيران داخله الى قلبتو البلون كونطابل غتلقاوها عندها واحد الكونت ديال 2 3 جو كخوا كومسا وغنعطيوه المونطون ديالو شنو هو المونطون جو سا حنا خدينا التيران بواحد 50000 درهم بواحد 5 المليون كنحطوه هنايا هي سو دو سويت غادي نجي مثلا كلاس 3 شكون هو اللي عندنا في كلاس 3 هما السلعه مثلا لي مارشانديز عندنا كلاس 3 غنجي نكتب هنايا لاكتيف سيركيلور غناخذ اكزومبل ديالهاش ديال المارشانديز هذيك المارشانديز عندنا كومون دي بوغ لا كلاس عندنا فيها واحد جو سي با واحد 5000 درهم ديال السلعه هنا في كلاس 1 عندنا الكابيتال اش كيتسمى فينونسمون بيرمانون شنو هي كابيتال راس المال وراس المال دونك هذا راس الشيء هذا راس المال هو اللي كنفرقوه هنايا هذاك راس المال كامل هو اللي كنفرقوه على كلاس 2 سي بور سا كنلقاو حنا التوتال اكتيف كيساوي لنا التوتال باسيف سميتو في هاد الكلاسات وشي مازال كومون عندي مشكل في هادو مازال ما حيت مازال ما خدمناهمش مزيان انا غناخذ دي زيكزامبل كتفهموا ملي تنقولوا الكابيتال عندنا حنا الكابيتال ديال المقاوله كامله هو 100000 درهم مثلا واحد 10 المليون هي سو لو سويت عندنا فورنيسور كلاس 4 فورنيسور اشنو هي كلاس 4 كتسمى باسيف سيركيلون شكون هي الفورنيسور مثلا خدينا عنده واحد 7000 درهم ديال السلعه كريدي ملي كنقولوا فورنيسور اي فوا كنذكروا كلمه فورنيسور راه خاصنا نعرفوا باننا حنا شرينا السلعه اش كريدي فوالا هذا سي ان اكزومبل ديال واحد لو بيلون دوزيامون مثلا باغ اكزومبل بور مو انا نقدر نقول لي تيب ديالهاش ديال لي بيلون شنو هما الانواع ديال لي بيلون كنا قلناهم قلنا البيلون دوفرتور عندنا البيلون فان ديكزارسيس اللي هو اصلا كنخدموا عليه نورمال هادي وعندنا بيلون ديال دي سوليوشن عقلوا على هذه الكلمه بيلون دي سوليوشن يعني ديال المقاولات وقفات صافي ما بقاتش غادا تخدم يعني ديك المقاوله الى اريتي يعني الحل ديال المقاوله صافي المقاوله حلينا ما بقاتش خدامه
كاينين 3 تيب دو بيلون. غنجي ملي كنقول هنا هذه دوزيامون بيلون تيب دا غنجي ندير بيلون دوفيرتور وغنعطي عليه اكزومبل ولا شنو كيسكو سا فو دير دو بيلون التعريف ديالو وغنعطيو عليه واحد التعريف غنعطيو عليه واحد اكزومبل كومون définition d'accord plus exemple غنجيو بي bilan fin d'exercice وهذا هو النورمال اللي اصلا كتخدم به المقاوله من نهار واحد ان حتى ل 31 12 يعني 12 شهر يعني اي مقاوله واي شركه من نهار كتبدا في واحد في العام واحد في يعني في سنه جديده ملي كنقولوا ان 2021 2020 2019 2022 يعني من نهار واحد ان هي واحد العام حتى ل 31 12 حتى النهار الشهر 12 الاخر ديالو دونك تما هذا كيتسمى بيلون فان ديكزيرس لا ميم شوز تا هو غنقولوا عليه لا ديفينيسيون غنعطيو عليه اكزومبل و ديرنييرمون سي غنقولوا حنا بيلون ديال شنو هو دي سوليسيون هذاك البيلون ديال لا دي سوليسيون حتى هو غادي نعطيو عليه لا ديفينيسيون بلس اكزومبل vous avez compris voilà donc ça c'est un exemple pour un exposé d'un sujet de bilan. Vous avez compris? Et pour la conclusion, qu'est-ce qu'on dit pour la conclusion? Je vais vous dire le khasima. شنو غنقولوا في الخاتمه؟ غنقولوا شنو هو لو رول، غنهضروا على الدور مثلا، انا درت اكزومبل مثلا بور فو تقدروا تهضروا على شي حاجه، غنقولوا شنو هو لو رول ديال لو بيلون دون ديال لونتربريز، يعني اشنو كيلعب؟ شنو هو لوبجيكتيف، شنو هو الهدف من هذاك لو بيلون في المقاوله، دونك علاش حنا كنديروا داك البيلون في المقاوله، كيس كي اكسبليك هذاك لو بيلون في المقاوله، فهمتوا؟ اذا هنا غنجيو نديروا حنا غنهضروا troisièmement غادي نهضروا على لو رول ولا بيان لوبجيكتيف ديال هذاك لو بيلون في لونتربريز. Ça marche? Vous avez compris? Donc voilà هنا شنو كيبقى لكم نتوما غير كتحاولوا توسعوا وتحطوا هذوك لي زيكزامبل. دوزو مثلا لو دوزيام اكزامبل سي لو جورنال. ولي زوط غتكملوهم من راسكم. شنو هو لو جورنال؟ إلا بغينا نهضروا مثلا على اكزامبل 1 سي لو بيلون، اكزامبل 2 عندنا لو جورنال. أول حاجة اش قلنا؟ كنهضروا على لا ديفينيسيون. شنو هو لا ديفينيسيون ديال الجورنال؟ شنو قلنا على الجورنال؟ سي ان ليفر، هو واحد لو ليفر اللي كنديروا فيه كنسجلوا فيه اش كنسجلوا فيه؟ لي زوبيراسيون ديال لاشا والفونت، المبيعات، اي مقاوله كتشري وكتبيع، داكور، داكشي اللي كتشري راه ما يمكنش انها تعقل عليه، واش تعقل عليه في راسها؟ ما يمكنش، ضروري خاصها دير واحد طابلو باش تسجل داكشي ديال المشتريات، وداكشي اللي كتبيع واش داك السيد اللي مسؤول على المبيعات غيبقى يعقل على المبيعات ديال المقاوله كامله في راسو؟ ما يمكنش. اذا اش غنقولوا حنايا هو سيتان اشنا هو سيتان ليفر، هذا قلنا سيتان طابلو، مينا سيتان ليفر اش كيدير هذا؟ كي اونغوجيستر، كيسجل لينا اونغوجيستر ماذا؟ لي زوبيراسيون ماذا؟ commercial, donc d'achat et de vente, l'achat et de vente. Et pour le journal, on a fait les types ou non? On a un journal normal. On va dire la forme ديالو بالنسبة comment dire البيلون هضرنا على la forme ديالو. شنو هو la forme ديال الجورنال؟ كيكون عندنا comme ça. هنا كيكون عندنا لو نيميرو كونت ديبي، نيميرو كونت كريدي، هنا تتكون عندنا لا دات، مونطون ديبي، مونطون كريدي، وهنا كيكون عندنا هذاك لو نيميرو ديال هنا غيتحط هنا، لو نيميرو الاخر الا كانت عندنا مثلا حنا اوبيراسيون ديالهاش حيت الديبي كيتحطوا في الديبي هنا في اليمين في اليسار ديال هذاك الطاولة، ملي كتكون عندنا شي حاجه في الكريدي هاد الكروه هادي راه هادي هنا، دابا هاد المونطون هادو كيتحطوا هنا هادي. شوفوا هاد الجوج ديال لي كخوا ها همايا لو ليبيلي ديالهم، هادو الرقم ديالهم فاش في البلون كونطابل، هذا ليكسبليكاسيون ديالهم ولا لا ديزينياسيون او بيان لو ليبيلي، وهذا لي مونطون ديالو، وهاد الكروا ديالها هادي اللي حطيتها هنا على اليمين، هادي جات على اليمين وهادي جات على اليمين، هادوك الاخرين كاينين في اليسار، يعني ضروري الفو ريسبكتي اشنا هو لومبلاسمون ديال لي كونت avec le labellé, avec les montants. Et n'oubliez pas de prendre, ولكن ما تنسوش هنايا اش كيتسمى هنا
ليكسبليكاسيون ديال هاد لوبيراسيون هذا اللي نشرح فيه. ضروري اشنو درنا. واش بعنا في هاد الحاله مثلا ملي درت انا بحال هكا واش بعنا ولا شرينا عشا د مارشانديز كتكون معاها ديبي عشا د مارشانديز وعندنا التيفيا ار سي ومن عند من كنشريو من عند الكليان كنشريو من عند الفورنيسور وهذاك الفورنيسور الا خلصناه بلاكيس كنكسبوا لاكيس خلصناه بشيك كنكسبوا البنكه ما خلصناش درنا عطيناه افي كنكتبوا فورنيسور صافاش. ولكن هاد الطابلو راه ما كيبقاش بحال هكا كيبقى غادي طويل عاوتاني هنا نفس لوبيراسيون لا دات هذا حتى هو كيبقى غادي طويل يمشي هذا غير لا فورم ديالو بحال هادشي دابا فين كيبدا بزاف كيبدا في الشركات كنا بحال الجونرال حنا دابا هادو حنا مقاوله دابا على شركه ما داوينش على بيرسون عادي نوار كيخدم بالنوار هادشي ديال سوسيتي ديال لونتربريز باسكو حنا كناخذو هنا شنو وي بحال ابناك كومون بحال الابناك وداك الشيء فيهم واش هادشي بيان سور وي ميمكنش حتى هي سو سون دي زونتربريز هذيك تما سي سوسيتي هذيك تسمى سوسيتي فينونسيير داكور شركه ماليه كتبيع وكتشري الفلوس واش بركه كتبيع تشري الفلوس ولا لا وي كتبيع الفلوس ملي كتسلفك الفلوس راه كتبيعهم لك دونك هذوك الفلوس كتبيعهم لك مقابل واحد القدر ديال مثلا غتسلف عندها حتى واحد 3 المليون واش كترجع عليها 3 المليون غترجع عليها مثلا ب 4 المليون ديك المليون اللي زايده هي باش باعت لك ديك الفلوس داكور دونك هذيك لا ديفيرونس ديالها هو حتى هو لاشا ضروري بالنسبه لي بونك لا ميم شوز. حنا هضرنا على لا فورم من بعد داخل هذاك لو جورنال اشنو كاين عندنا في الجورنال اش كيكون عندنا لوبيراسيون مثلا انا غنعطيكم عندنا اوبيراسيون غنجي نقولها هنا اشا كيفاش كيكون عندنا لاشا فاش كنسجلوا لاشا ديالها غنجيو مثلا السي غنديرو هنا اوبيراسيون دو فونت غنجيو دي شكون عندنا ثاني في الجورنال كنديرو لي ريديكسيون شكون هما لي ريديكسيون التخفيضات هذوك لي التخفيضات شكون هما دابا هاد التخفيضات عندنا واحد جو سي با في الدي شكون هو عندنا غوميز شنو هو الغوميز دو عندنا غابي شنو هو الغابي خوازيامون عندنا الغيستورن هادو كيتسموا لي ريديكسيون فينونسييرمون فهمتوا دونك ملي كنقولوا داكشي غادي تاخذ الجورنال والبيلون ها كومون في يعني ما بغيناش حنا ديك لا ديفينيسيون هذا ولكن غنحطوا داكشي اللي كيتحط فيه كامل. Et n'oubliez pas de prendre les explications. شنو هي l'explication يعني لو ديتاي د كالكول قبل ما كنحطوا حنا هذوك لي مونطون هنايا ضروري كنديروا واحد ديتاي د كالكول يعني حنا خدينا لا فورم ولكن ما ننساوش ناخذوا معاه واحد ليكزامبل هذيك يعني الارقام اللي كاين شي الرقم مثلا درنا غنعطيو غير اكزومبل مثلا حنا شرينا 10 مارشانديز غندير 61 11 غنمشي نكتب هنا 10 دو مارشانديز انا شريت ب 5000 درهم غنكتب 5000 درهم التهفيه ديالها شحال التهفيه هي 34 55 دونك 34 55 شنو هذا الرقم راه هو اللي كيتكتب هنا شنو هي ديال التهفيه ار سي المونطون ديالها مثلا هو 500 درهم هنا الثمن ديال التهفيه شريت ب 5000 درهم ولكن عندي واحد التهفيه ديال 500 درهم ماشي ديك 500 درهم ماشي شتا راسي حسبناها شدينا 5000 درهم وضربناها في 10 عطاتنا 500 درهم من عند ما شرينا من عند فورنيسور الفورنيسور الرقم ديالو هو 44 11 هي عندنا 3000 درهم كل حاجه كتحط بوحديتها هادو راه سولمون سو دي ريفيزيون باش ترجعوا لي فيديو القدامين راه غتلقاو فيهم هذاك الشرح ديالو Ça marche. Donc, ce sont des exemples. Là, nous avons des réductions. Nous avons des réductions. Une réduction, je vois qu'il y a juste un noir. Il y a une réduction commerciale ou il y a une réduction financière. Ou avec ce qu'on a qui s'appelle l'escompte. C'est-à-dire que l'escompte, nous avons l'exemple. Et ainsi de suite. Ça marche? Je connais une de ces questions. C'est seulement une explication concernant l'exposé du bilan et le journal. Comment? لما تخدم على البيلون ولا جورنال نخدم عليه محمد ديجا خدمو دونك هذا الكونت شيماتيك والبالونس بحال سي لا ميم شوز شنو هو لا ديفينيسيون تاع دابا هادشي انا جبتو من راسي شنو هادشي اللي صيفط كذا راه حنا قرينا عليهم وبحثناهم هذا وبعدا واش عرفناهم لا ميم شوز عاود ملي غنهضروا على الكونت شيماتيك شنو هو لا ديفينيسيون ديال الكونت شيماتيك شنو هو لا فورم ديالو شكلا غناخذوا اكزومبل ديالو ودونك فوالا غنحطو غندوزو للبالونس لا ميم شوز حتى هو البالونس واش عندنا هنا لي تيب بالنسبه للكونت شيماتيك حتى هو واش عندنا فيه انواع ولا لا واش عندنا غير نوع واحد ولا جوج غتتبعوا هذا الباريم هذا اللي قلت دونك الا تبعتوا هذا الاخرين كاملين كلهم فاصل صافي نوصلوا لواحد الحاجه
دابا اللي غنديرو ليكسبوزي ديال اليوم الجورنال واش